هذا المعلق صراحة نفخنا بالمناسبة، والله أنا نفخنا والله غابو الكلمات يجي فيه يحوس عليهم في القاموس أكثر مني. روح روح روح، أوه روعة روعة عمورة، يلا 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 الجول الزوج زوج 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 زوج، خلعناه احنا تقول. يلا مليح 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 مليح، أوه لا لا يا رياض ركز شوي، يا رياض ركز شوي، يا رياض يا رياض يا رياض. ضربوا ضربوا ضرب عمورة، بصح الله عطاه حسام عوار، بصح ضربوا. فكرة كانت مليحة بصح ما وصلتش، لكن بالكم من هجمات معاكسة. هيا لاريس هي يا ودي بركة ما ترجع اللور. هذا حابين هدف، نحوسوا على هدف. يلا والله والله قلنا بونجاح، قلنا بونجاح شوية يبان مع هذون والو ثاني.